من تسوق الهرج من غير ترتيب، قليل زلات الخلايق مجازي، بعض السوالف لا تودي ولا تجيب، تشبه لبعض ارقام داخل جهازي. الحر لو ما شاف فوق الذراعي، ما حط وكره فوق روس النوازي. جربت في الدنيا وشفت الاصاحي، اسواهم اللي في الظروف انتهازي، اسواهم اللي في الظروف انتهازي. يا جهلته يخلط الخبث في الطيب، ويا فهمته قال صدرك حجازي. القلب شاب وما بعد جاني الشيب، من كثر ما صكت علي العوازي. كم راس شيخ لا نصتها المواجب، مثل البعير اللي طواها النحازي. كم من فقير فاضي اليد والجيب، يفز فزات مبعدين المغازي، يفز فزات مبعدين المغازي. في صفحة سنيني لقيت التعاجب، ما جسر ان الوقت ما هو بجازي. كافحة في سطوة النمر والذيب، بالعزم والعزوة وزود احترازي. لأن الثقة لو ما وراها عواقب، مشاعل أبضى الخوف بين الجوازي. من حدته عرض الرماح المعاطيب، تهون في عين الشظايا القزازي، تهون في عين الشظايا القزازي. ما شفت حر من السموم اللواهي، بل الخيانة من قريب النوازي. لو طعنته تهتز منها المحاديب، ما بان في عيون الرجال اهتزازي. اثبت معه لا شفت ما فيه تجليب، وانحاز لا شفت الفخر في انحيازي. قبلي عصوا مادي النبي الله شعيب، اليا نصح جاله من القوم غازي، اليا نصح جاله من القوم غازي. والله ما عدلت عوج المشاعب، القى مع كبار البخوت اعتزازي. اللي مجالسهم تزيدك مكاسب، عما كتبها ترمذي وابن بازي. ولا مجالس كاشفين العذاريب، وزينوها من حديث الطرازي. ديرة وبا تحتار فيها لطابيب، ما فاد فيها طب ابو بكر رازي، ما فاد فيها طب ابو بكر رازي. بسمة رداها.